الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة مما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون، أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. الله سمع الله لمن حمده، سبحان من أعطى ومن أغفر، سبحان من أضحك وأبكى وأمات وأحيا وأسعد وأشقى. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم لك الحمد، أنت الله الملك الحق، لا إله إلا أنت، سبحانك.
شيء قبل آخر لا شيء بعد سبحانك وبحمدك أنت العظيم الذي لا ند لك أنت العزيز الذي لا شريك لك أنت القيوم الذي لا شبيه لك سبحانك وبحمدك كل شيء هالك إلا وجهك سبحانك صاحب الملك والملكوت صاحب الكبرياء والكبروت لا تحول لا تزول وأنت الحي الذي لا الذي قطعت بعظمته الرقاب ولانت بقدرته الشدائد الصعاب رب الأرباب ومسبب الأسباب غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله علانيته وسره سبحانك من إله عظيم ما أرجعك سبحانك من إله خالق ما أعظمك تسق بالخيرات يدك أنت استمعتك ونصرت عبيدك هديتنا وأطعمتنا وسقيتنا ومن كل ما سألناك أعطيتنا فلك الحمد علينا ولك الشكر علينا لك الحمد كثيرا ولك الشكر كثيرا لك الحمد بالإسلام ولك الحمد بالإيمان ولك الحمد بالقرآن ولك الحمد يا ربنا أن أحييتنا لآخر ليلة من ليالي رمضان اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين والآخرين وصل على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين اللهم أعد علينا رمضان أعوانا عديدة اللهم أعد علينا رمضان أعوانا عديدة اللهم أعد علينا رمضان أهوانا عديدة وأزمنة مدينة ونحن بصحة وعافية وسلامة وإسلام اللهم اختم لنا شهر رمضان برضوانك والعتق من نيران والعتق من نيرانك والعتق من نيرانك والفوز بجنانك اللهم اهدنا فيمن ملئت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك اللهم لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت إنك سبحانك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت تباركت ربنا وتعاليت لك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أنعمت به علينا وأولينا
وأنت المقصود، إلى من ألجأ وأنت
إلهنا وسيدنا ومولانا
السلام